مرت أيام وسنوات، حاولت أن أفهم فيها معنى الحياة، هذه الحياة التي نحياها معا فوق الأرض تحت السماء مع أحبائنا وأعدائنا، مع أشخاص تجمعنا بهم مصالح وأشخاص لا يجمعنا معهم إلا أنهم بشر مثلنا، مع إخوتنا الإخوة وإخوة لم تلدهم لنا أمهاتنا، مع أصحابنا ورفقائنا، رفقاء قد نكتشف فيما بعد أنهم كانوا رفقاء سوء ضيعنا معهم أثمن أيام عمرنا، نندم حيث لا ينفع الندم، فنبرر ذلك لأنفسنا أنه كان تجربة وخبرة لنا. نعيش أيامنا، نلعب أدوارا على بعضنا، نخترق حدودا ونؤسس طبقات بيننا، نظهر جمالنا ونخفي قبحنا، نظهر قوتنا لنخفي ضعفنا، نبكي ونضحك، نسعد ونحزن، ندافع عن قراراتنا ونبرر حماقاتنا، نعيش ونحن نبحث عن نفس الشيء، نفس الهدف، نفس الغاية، نبحث عن السعادة، السعادة المفقودة في كومة الأيام، السعادة التي حتى وإن أتت تبقى دائما نسبية. كل منا يبحث عنها في نفسه، عسى أن يكون غدا هو يوم لقائها.